السلام عليكم اخواني الطلبه واخواتي الطالبات، نتمنى تكونوا كاملين بصحه جيده. اليوم جيتكم فيديو جديد اللي تهم خصوصا الفصل الاول من علوم الاقتصاديه والتدبير. المهم باش ما نطولش عليكم لا فيديو، عندنا في السمستر الاولى عندنا 7 موديول، يعني 7 ديال لي موديول. اول حاجه غادي نشوف معكم كل موديول ومناش تكون. المهم نبداو باول حاجه. عندنا الموديل نيميرو 1 يعني لانتروداكسيون ا ليكونومي. شنو هي لانتروداكسيون ا ليكونومي؟ يعني تقديم عام حول الاقتصاد. عندنا شابيتر نيميرو 1 تيهضرنا على ليليمون فوندامونتون اي ميثودولوجيك ا ليكونومي. عندنا شابيتر جوج تيهضرنا على لي سيركويت ايكونوميك اي لي زوبيراسيون ايكونوميك دو باز. شابيتر نيميرو 3 تيهضرنا على ليستوار دو لا بونس ايكونوميك. وبين قوسين هنايا خلاص مبغيتش نتعمق لكم بزاف في هاد لي شابيتر باش ما نطولش عليكم كما قلت لا فيديو. المهم في هاد خلاص غادي تهضروا على لي بونس ايكونوميك كلاسيك اي لي بونس ماركسيست، وكذلك غادي تهضروا على ليكول نيو كلاسيك اي البونس ديال كينيزيان. ابخي عندنا لي موديول نيميرو 2 اللي هو ماكرو ايكونومي. ماكرو ايكونومي يعني تهدر جزء من الاقتصاد. جزء من الاقتصاد اللي غادي نشوفوا فيه جوج ديال لي شابيتر. شابيتر نيميرو 1 تيهضرنا على لي بريفيرونس دو كونسوماتور اي سون ليكيليبر. هنايا غادي تهضروا على لي زاناليز كاردينال اي اوردينال. chapitre numéro 2 l'étude de la fonction de la demande. خصوصا هاد لي موديول هذا تعتمد بزاف على البراتيك، يعني خصك نديرو تيوريك اي براتيك باش تفهم هاد لي موديول. après عندنا الموديول 3 الكونطابيليتي جينيرال. شنو تنقصدو بالكونطابيليتي جينيرال؟ يعني محاسبه عامه. حتى هي عندنا فيها 3 شابيتر، 3 ديال لي شابيتر. و شابيتر د لانتروديكتيف. عندنا شابيتر د لانتروديكتيف تيهضرنا على الكونطابيليتي جينيرال كونسيبت دو باز. كيفاش الكونسيبت دو باز؟ يعني غادي نشوفوا المفاهيم. الشابيتر د لانتروديكتيف كما قلنا لا كونطابيليتي جينيرال غادي نشوفوا لي كونسيبت دو باز. كيفاش الكونسيبت دو باز؟ يعني غادي نشوفوا المفاهيم اللي تخصنا بالموديل دو لا كونطابيليتي جينيرال اللي خصنا نكونوا ضروري عارفينهم باش نقدروا نزيدوا للشابيتر اللي موراهم. المهم اول حاجه عندنا الشابيتر نيميرو 1 تيهضرنا على ليتا دو سانتيز، يعني غادي نشوفوا فيهم البيلون لي كونط دو برودوي اي شارج يعني سي بي سي. عندنا الشابيتر نيميرو 2 تيهضرنا l'enregistrement comptable des opérations en cours d'exercice comptable, le journal, le grand livre, le balance, les opérations courantes et facturation, TVA, transport et les emballages. غتشوفوا هادشي كامل، يعني هنايا جزئت لكم كل حاجه شنو غادي تقراوها بحال الفاكتوراسيون تيفيا، يعني هادشي كامل داخل في الفاكتوراسيون. المهم ابري عندنا شابيتر نيميرو 3 لي زوبيراسيون دو فان ديكزيرسيس. هنايا الاغلبيه ديال لي بروف ما توصلوش لهاد الشابيتر هذا، تخليوه لكم حتى السيمستر 2. ابخي عندنا الموديول ديال ماناجمنت، يعني ماناجمنت. مهم عندنا نشوفوا لي ديفينيسيون دو لونتربريز اي الكلاسيفيكاسيون. شنو هي الماناجمنت؟ يعني ماناجمنت يعني انتربريز، يعني جيستيون، يعني بلانيفيكاسيون، يعني عندها بزاف ديال المصطلحات. المهم غادي تشوفوا في هذا الموديول هذا définition de l'entreprise et planification de l'entreprise, l'environnement et l'organisation de l'entreprise, la stratégie de l'entreprise ou la structure de l'entreprise. المهم عندنا موديول 5 اللي تهضرنا على statistique descriptive. statistique descriptive يعني اي حاجه
فيها مهم فيها داكشي بحال البيانات، مهم داكشي بحال اللي قريتو في الباك تماما. مهم غادي نشوفو لي شابيتر اللي عندنا شابيتر نيميرو 1 تيهضرنا على لي كونسيبت فوندامونتال دو ستاتيستيك ديسكريبتيف، يعني غادي تشوفوا ليشونتياج البوبولاسيون. شابيتر نيميرو 2 تيهضرنا على البارامتر دو بوزيسيون. شابيتر نيميرو 3 تيهضرنا على لي بارامتر دو ديستريبيسيون. شابيتر نيميرو 4 تيهضرنا على ديستريبيسيون ستاتيستيك à deux variables. موديل 6 تيهضرنا على الاناليز ماتيماتيك، يعني تيهضرنا على لي كالكول ماتيماتيك. عندنا شابيتر نيميرو 1 تيهضرنا على الفونكسيون نيميريك ديون فاريابل ريال، يعني شابيتر نيميرو 1 تيهضرنا بصفه عامه على الداله والنهايات، يعني داكشي تماما بحال اللي قريتو في الباك تماما. يعني الداله تشوف واش الداله تزايديه ولا تناقصيه، درسوا لها النهايه واش قصويه ولا دنيويه. مهم غادي تشوفوا لي فونكسيون نيميريك دون فاريابل ريال. Après ça, تشوفوا chapitre numéro 2 préliminaire en l'ensemble de Rn. هذا هو اللي جديد عليكم شويه، مهم حتى هو ساهل، اللي facile, tout simplement facile. حتى chapitre numéro 3 عندنا optimisation de fonction à deux variables. مهم عندنا اخر موديول اللي هو موديول سب اللي تهضرنا على المصطلحات العلوم الاقتصاديه والتدبير. هذا الموديول هذا بوحدو اللي غادي تقراوه اون عرب، يعني غادي تقراوه بالعربيه. تتكوننا من 3 ديال الفصول. الفصل الاول تهضرنا على اساسيات العلم الاقتصاد، الفصل الثاني تهضرنا على تطور الفكر